السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء، طلاب قناة أخبار وزارة التربية. قبل لا نبدأ بالفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، رابط قناة التليجرام بالوصف، نشر به آخر الأخبار أول بأول. عاجل: عطلة. السوداني يوجه بتعطيل الدوام الرسمي ليوم الثلاثاء الموافق بتاريخ 10/12 كانون الأول بمناسبة عيد النصر. طبعا للتذكير، الثلاثاء مو هاي ثلاثاء جاي، لا، الثلاثاء 10/12، مو هاي ثلاثاء جاي، الثلاثاء المقبلة اللي وراها. احنا اليوم 1/12، ان شاء الله يوم 10/12، مو هاي الثلاثاء، الثلاثاء جاية راح يكون عطلة رسمية بكافة الدوائر الحكومية بمناسبة عيد النصر اللي هو تحرير العراق من أيادي داعش الإرهابية. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، رابط قناة التليجرام بالوصف، نشر بآخر الأخبار أول بأول. في أمان الله.